Hello guys، كيفكم؟ شو الاخبار؟ طالعين انا واوسي. لحظة، شو هذا؟ تو متعلق الكاميرا. هلا والله. والله. اخباركم؟ شو مسويين؟ طبعا رايحين على لعبة basket انا وسارة ونشيط واسامة معزومين. ف طبعا يعني اسامة قال يعني بحب يتونس لما يطلع معي هيك، فاجا من بيته. شوفوا من بيته. بس اطلع بالمطبخ. مش عشاني، عشان يقعد ورا. بس ان شاء الله ان شاء الله في الرجعة هو اللي حيسوق، ونشيط اللي حيقعد قدام بودي جارد، ونحن حنقعد ورا. Okay، انا يعني حبيت احكيها هاي. اسمع، اذا انت مأمن تعطيني سيارتك انا اسوقها، ما عندي مانع. انا مأمن، ما مشكلة، عليها تأمين. الله، okay. خلص، هاي وصل نشيط كمان. شوفوا هاي هونيك بالزاوية bodyguard. Hey bro. البس ابيض ولا البس اسود؟ ايوه، خذ اللونين بين الشوطين. بين الشوطين. بين السبع اشواط طبعا. انت شنو؟ لحظة، هو جاكيت قميص؟ هو ضيعته ضيعته. هو اسمه هذا الطقم. يا بس مو طقم. طقم عامل حاله مش طقم. ايه، طقم عامل حاله يعني مو طقم. طلعه. اغير او ما اغير؟ انت شو، ice cream truck؟ إيه. لحظة لحظة، على ال screen. يا سلام يا سلام. اسمع، بخاف هلا يفكرونا نلعب معهم سله. Okay، بما انه طلع funky فاقنعوني الشباب انه غير ال shoes، فلابس هذا اوه bro، ليك بضوي على هاي الهالوين. بيعطي لون. لا بس اسمع. يا رب يطفوا الاضاءة في ال basket. انا متاكد. بصير امشي مع shoes ي هيك. على النشيد الوطني بيطفي. اسمع، البرون بيطيح على وجهه بسبب shoes غير. وال يلا، so حاليا نحن نزلنا، بس لسه كمان عم نستنى ساره يعني. إيه، هو هيك دائما حياة المتزوجين. Bro، شفت اخر شيء بتحط الحق علي. Bro لا، ونحن جايين انا مفكر حالي متاخر ترى. وانا بعد. بلشت المباراة على فكرة، يمكن. عم بيستنوا. مباراة. شو لهم؟ وصلنا message انه انتبهوا على الطرقات. شوفوا، امامك اعمال طرق، تم خفض السرعة. حلو، اعمال طرق على طريق طريق. طريق. شوف، عشان ما حدا، okay، ما يكون منتبه على الشارع او شيء. اعمال طرق حتى بيبعتوا على لك طريق message. الشيخ زايد بن سلطان بعد جسر ياس باتجاه الشرق. المهم، الشاطئ. لبين ما تقرا ساره بكون خلصنا دقيقتين. بس الفكرة انه بعتوا للكل، كل حدا بيدخل من الشارع بيبعتوا له هال message، برن تليفونك هيك عشان ينبهك. المهم قربنا نوصل الباقي. شوفوا حتى هون طالع لي. هي انا. العب ال system. شوفوا المهم بعد 9 minutes لحتى نوصل. Guys، وصلنا، اعتقد انه وصلنا على الوقت كمان. هلا حنفوت انا وسارة. Hi baby. Hi. جاهزة؟ بس انا بعطيهم ال tickets. Wow wow، ايوه، let's go. Southern jersey number 13, Ian Dobridge, first personal foul, second team foul. الله. اذا بودي ايدي بفركشهم. It will be USA ball from the sideline. Guys، ال experience نار، مش طبيعي. انا لسه مش مستوعب. هلا لو مرق ليبرون جيمس مثلا من هون وعملت له هيك، شو بصير؟ هاي بيتفركش والله، لا يصير راسي دخله بالسله هيك. المهم هلا لحد هلا فايزين صربيا ان شاء الله. يا شوف، ايه، عمالقة، اقزام. نحن قدام اقزام. العب. وينه وينه وينه؟ هاد بطل كوري. وينه؟ يا سلام. كان نفسي هاد، كان نفسي اجي قبل ما تبلش، دائما بيعمل show، بيقعد بيرمي، بيسوي حركات، بس للاسف ما لحقنا. اورجيكم. يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام. wow wow wow، نار نار نار. هل حيردوها الخصم؟ اللي لاحظته USA they're really good at shooting، والدفاع صربيا. وقفال الشب. هذا الحق، هذا الحكم حبيبي. بعرف. ضاعت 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 ضاعت. يا اجت. Nice nice. اقرب اقرب عشان افركشك بس. Next time for the second period of play is Serbia basketball. يا هلا بدنا نشوف. ارميها من هون، ارميها من هون، من عندك، من عندك بتجيبها. ارميها من عندك بتجيبها. حلوة حلوة. I love their passes. يلا يلا هاي. اوف. لا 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 فركش، ما حبيت. اوف، جابوها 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 جابوها. يا راحوا اجوا ثلاث مرات. ما بتجي ما بتجي ما بتجي. فاول. صح بال cameraman. راح خلص ودع. ما عم نلحق ما عم نلحق ما عم نلحق. هيك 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 هيك. يلا ارميها من عندك، امانه ارميها من عندك. مستحيل تضيع، مستحيل. Wow والله بطل. شو فك اسنانه، شو عمل؟ حبيبي كل هالعروض عشاننا. خلص سوي شوي للي ورا. شك فيني؟ سامع صوت اسمي ورا. شوفوا انا ماني كثير بالكرة، انا ماني كثير بال basket، بس انا بشجع ليبرون جيمس وكاري، واللي هن بالاثنين، الاثنين بفريق شو؟ USA. فحاليا انا بشجع USA، بس اكثر من هيك ما بعرف. يعني ليش عم بيصفر الحكم؟ ليش هدول عم بيمسحوا الارض؟ شو عم بيصير؟ ليش فاول؟ اللي بيوقع فيه عرق وعرقان. كملي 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 ابو شارك، كملي ابو شارك. المهم قاعدين بنحضر هلا الشوط، حتى اشواط ما بعرف. عم يطلع جهتنا. Shooting. ليكو مين في هونيك؟ هاي كوري، وهون في مين هاد babe؟ Babe هذا ستيف هارفي. ستيف هارفي، سارة بتسميه كيفن هارت، بتلخبط بيناتهم. Babe ما شكله ستيف هارفي، اسمه babe. لا انا برايي نسوي لك نظارات سريع. والله he doesn't look like ستيف هارفي. احلى شيء المباراة شغالة babe، ركزي. يا جماعة طلع مش ستيف هارفي، طلع أنا اللي بدي النظارات، بس والله شبهه. بس نفس ال style. ايه بس نفس ال style، ايه بس مش هو. Yes، ما جابوه صربيا. انت مع مين؟ امريكا. السيدة لو كانت فاهمة. بس جوردن هو ستيف كوري. جوردن صح؟ مين جوردن؟ ما بعرف. جيمس. جيمس. Now checking into the game for Serbia. Okay، وصلنا. هي جيمس. for the second period of play is Serbia basketball.